تشوفوني. أنا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنحتاج في الوصفة دي بار شوكولاتة أو قطعة شوكولاتة كبيرة زي ما انتوا شايفين كده اهوت، اللي هي وزنها تقريبا من 150 ل 180 جرام. وممكن تقللوا الشوكولاتة كمان عن الكمية دي هتعمل معانا بعد ما نكسرها كوباية من الشوكولاتة تقريبا، لو حابين ان انتوا تعيروها بالكوباية، ولكن اوريدي اي شوكولاتة بيبقى مكتوب عليها الميزان بتاعها من بره. هنحتاج شوكولاتة دارك أو شوكولاتة بالحليب، يفضل شوكولاتة دارك، وممكن كمان شوكولاتة مطبخ العادية اللي احنا بنستخدمها في البيت يوميا. يعني أي نوع شوكولاتة عندكم ينفع، وأي كمية شوكولاتة تنفع، اللي متوفر عندكم مفيش مشكلة. هنغلي بس شويه ميه كده على نار في كسرولة، ونحط الطبق اللي فيه شوكولاته جواها علشان خاطر نسيح الشوكولاته وندوبها بالبخار، يعني على الحراره